محلات شاورما اللاذقية لساتهم بعالم موازي ولا صاروا معنا على نفس الكوكب؟ خلونا نشوف أهم 4 محلات، كيف الأسعار وكيف الجودة. أقوى 4 محلات شاورما باللاذقية. صحتين ب20,000، حجمها ظريف يعني، وحشوتها كتير ظريفة وطعمتها كتير طيبة. نشوف اللي العربي كتير طيبة، رجع لنكهتها الأصلية، فيها بطاطا وكتير مدعومة لحمة، كمان ب20. لفاح السعر 20,000، أصغر سندويشة، أقل كمية، أولتها خبز بس الحشوة كانت متركزة بالنص، بس كتير اللحمة ناشفة. شوف اللي بعد. شاورمتي، وهو أرخص محل حاليا، 15,000 حق السندويشة. السندويشة كتير طيبة، كمية اللحمة متناسبة مع سعرها، كتير juicy وطرية، وفيها كمية كريم توم كمان كتير ظريفة، ولكن النطرة تقريبا نص ساعة، فمستاهلة تنطروا إذا ما وراكم شيء، أو وصوا قبل وروحوا، بس النكهة كتير طيبة. شابو. ختام الفيديو، تابعوني، احفظوا الفيديو، بعتوا لرفقاتكم، وإن شاء الله كل المحلات تصير أحسن شيء. بالنهاية ذوق شخصي وتجربة شخصية.